السلام عليكم، مرحبا بكم احبابي الزينين الشابين، متابعي قناة ماريا. انا المتابعين تاعي والمشاهدين نقلشهم، وبالمناسبة نشكركم التعليقات والدعم اللي راكم تدعموني، malgré القناة تاعي ما عنديش بزاف بلي حليتها، بصح حسيت روحي انا والمتابعين شغل رانا عايله، يكومونتو لي يعطوني نصائح، باش الحمد لله يا ربي، هذه نعمه. المهم خلونا في الوصفة تاعنا، هي سهلة سهلة واقتصادية كيما راكي تشوفي اختي، بدون تعليق كيما راكي تشوفي تفهمي اختي. salade de fruits، فيها شوية تاع حبه تاع موز، شوية تاع تشينه، وحبه حبه ولا زوج تاع رمان، حسب واش كان في جيبي. انا قلت لكم الوصفات تاعي اقتصادية، ما نخليش حاجة في خاطري، حاجة يبغوها وليداتي ولا نبغي ناكلها نديرها، يو كان نشري حبه ولا زوج ولا اللي كاينه. المهم قطعت الرمان تاعي كما راكي تشوفي، راهي شاهي ما شاء الله. نزيد نقطع التشينه تاعي ثانيك، الرمان نديره هو الاول. وهذه ال salade de fruits تمشى مع اليايورت يوغا، يجي شباب معها، هو ثقيل ويبغوه الاطفال. التشينه قطعتها وخليتها براج، ما بغيتش باه ما تطلقليش الماء. والتشينه السنة الحمد لله يا ربي الموسم تاع البرتقال بامتياز، تشينه موالفين في الموسم تاعها تجي شوية حامضه في ال début تاع الموسم تاعها، بصح هذه ما شاء الله حلوة سكر. الحبة تاع البنان تاعي مع اللي غير حبه درتها، قطعتها شوية قطع صغار ووزعتها كاع، وندير عليهم اليايورت يوغا ونخلط ونديرهم في الكيسان تاعهم، ولا تخليها كيما هاك. والتزيين تانيك اختي العزيزة، اختياري، تبغي ديري تزيين من فوق شوكولا كيما انا درت، كراميل تاع la crème كان عندي، ولا تبغي تخليها كيما هكا تاني كيما راكي تشوفي. نعمر عليها كاع باليايوت، الله يبارك، شوفي كي ثقيل، ونخلط. ونتمنى خواتاتي وتدعموا القناة تاعي، راهي عاد جديدة، تدعموها باشتراك باش يوصلكم كل جديد. ديروا لي les j'aime، تبارطاجوا لي باه يجي توصلكم كل الوصفات. وانا الوصفات تاعي اقتصادية. وفي الاخير نتمنى هذه التحلية تكون عجبتكم، اعطوني رايكم في التعليقات، نتمنى تجربوها، هي سهلة بصح منعشه. تهلاو لي في رواحتكم، مع السلامة في الوصفات الجاية، باي.